دونك قبل ما ندوز نرسم لي بوتر نمشي لوتي رابور. هنا كنحط لا بريسيزيون ديال لي زيرور. نورمالمون كنخدم اون بريسيزيون ديال 10 على بويسونس موان 7. الى عندي بوتر ديكالي على بوطو بان ديسونس لي سيبيريور 10 موان 7 متر كيديكلاريها كوم ايرور. ندير ان اكزومبل. ناخذ بوتر هنا عندي في بونط كوفراج 25 فوا 40 وكنقلب على 25 فوا 40 ما كايناش. غندير الباز دو سيكسيون ندير اجوتي 25 40 كونسا. غنجي ندير لاكروشاج من هنا حتى لهنا من اكس من اكس لاكس. هذاك البروبليم ديال لي زاكس غنوصلوا ليه في هاد لي بوطو هنايا. هنا ما كاينش مشكل حيت البوتر مع البوطو ils sont axés. دونك هنا غنجي لهاد البوتر سيليكسيونيها غنردها شويه هنا. دونك هذا يديكلاريه ليا كوم ايرور. غندير اف 7 فوالا. اش يقول لي هنا افيرتيسمون بوزيسيون دو نو وكيعطيني هنا لي دو زيليمون اللي فيهم البروبليم بوطو 02 مع بوتر 01. دونك عندي دو شوز باش نعرف فين كاين ليرور. نرجع لاف 7 غنكليكي على ليرور هنايا ها هو كيلونهم ليا هنايا بالزرق تما ما كيبانوش. كاين هاد لا بوسيبيليتي و لوطخ دوزيام بوسيبيليتي كنكليكي على اسباس كتعطيني افيشي ولا كنكليكي عليها كوم سا افيشي. نافيشي دابا لي نو بوتر مع بوطو. ندير الزوم هنايا. دونك هو اشنو قال لي عندي بروبليم بوطو 02 مع بوتر 01. فوالا البوتر 01 مع بوطو 02. دونك اوتوماتيكمون غنمشي للبوتر خصني نردها هنا. دونك هنا درت اف 7 ما عندي حتى شي ايرور غنردها هنا كاين ايرور. دابا غنكبر الكريتير باغ اكزومبل غندير 0.5 متر. دونك هنا ما كاينش ليرور حيت لا ديستونس اونتر البوتر و البوطو مازال ما وصلش لا بريسيزيون. دونك ديرو ديبار كندير 10 موان 7. دونك دابا غنجي نسيليكسيوني هاد لا بوتر كون سا غنكليكي عليها كنجي كندير بروبريتي. عندي دو شوز نديرها من هنايا ولا كنكليكي بالدروات كندير بروبريتي. دونك فوالا هنا ملي كنلقى هاد لي ليزون كوشي صافو دير راها ارتيكولي. دونك كنديكوشيها باش تولي اونكاستري. دونك دابا عندي هاد لا بوتر راها اونكاستري. سيبوزون دابا هاد القضيه اللي قلنا هنا عندي هنايا فوالا هاد هنا عندي فوالا. الا قريت مزيان هنا شحال النيميرو ديال هاد لابوي نيميرو 2. هذا شحال النيميرو ديالو راه كاين عندي افيشي نحيد لي نون ديال لي بروطو خاص تفهم الواقع. فوالا دونك هنا عندي دونك هذا الا كان هذا بوطو بغيت نارتيكوليه كنجي كنكوشي هنايا. دونك هذا راه ارتيكولي هنا ما ياخذ لا مومون سيسميك لا والو. سينو كان ديسان خرجها ديريكتومون كاين ديسان تيخرجها ديريكت. فاش انا هاد لارتيكولاسيون لا دابا هذه حيت انا رسمت. اما الا بغيت نباراميتري او ديبار الا بغيت نباراميتري كاع لي بوتر اونكاستري كنجي هنا ايديسيون فالور بار ديفو اوبسيون كنديكوشي هادي لارتيكولاسيون كنديكوشيها ولي ضال هنا كنكوشي اونكاستري. دونك دابا نجي نرسم نامبورت كيل بوتر غادي نلقاها اونكاستري. باغ اكزومبل عندي هنايا 30 فوا 25 فوا 30. دونك اجوتي 25 فوا 30. دونك هنا كوم سا. دونك غندير ايشاب غنسيليكسيوني هاد البوتر. دونك بروبريتي
Voilà, il est encastré. كي درتي هاد القضيه ديال في البارامتراج ديالها غنمشي édition valeur par défaut option هنا كنديكوشي ولي دار كنردهم انكاستري. دونك هنا نكمل غابيدمون لي بوتر. وي فرق مثلا كتهز من هنا كدير شنو اللي كدير كل وحده بوحدها كونتين دابا الا كان اونكاستري راه سي لا ميم شوز. سافو الا كنت خدام بلونكاسترون دونك نكمل هنا غابيدمون لي بوتر. هنا لا كلي باش كنخدم انا في سي بي اس توجور هي اسباس كلشي فيه. سيبوزون دابا بنافيشي غير ان اليمون باغ اكزومبل نافيشي لي بوتر غندير هنايا اوكا نافيشي غير لي بوتر كوم سا. سيبوزون بنافيشي لي بوطو فوالا كوم سا نافيشي لي بوطو بلي نون ديالهم كوم سا يعطيني لي نيميرو ديال شاك بوطو. بنافيشي باغ اكزومبل لي سيكسيون ديال لي بوطو كوم سا بوطو بلي سيكسيون ديالهم. حتى هادشي غنحتاجو ابخي ملي ندير باغ اكزومبل بخي ديمونسيونمون ديال لي بوطو خصني نافيشي لي سيكسيون اللي عطاني. دونك هنايا نو سيبوزون بنافيشي لي بوتر افيك لور سيكسيون. شنو هما afficher les noms ceux qui m'ont فوالا ها هما لي نون عندك هنايا يسيفي جوست تكوشيهم بوتر تكوشي لي نون ديالهم. بغينا لا سيكسيون نافيشيو لا سيكسيون فوالا. دونك هنا غادي ندير هنا بنافيشي لي زيليمون اللي درت ليهم لامبورطاسيون من اوتوكاد هما هادو اوبجي غرافيك هو هذا. شنو كندير تو ونرجع نخدم عادي. انا كنافيشي لا سيكسيون ديال لي بوتر باش الا درت الموديليزاسيون ديال بوتر اوتوماتيكمون طلع لي لا سيكسيون ديالها باش نقارنها مع لا سيكسيون اللي كانت عندي في البلان دو كوفراج. دونك دابا غابيدمون غادي نكمل لي بوتر. انا قريب نسيت Je par exemple, j'ai dessiné une section, je vais la modifier les sections. وي غادي نديرها هنايا دابا. فوالا باغ اكزومبل دابا غادي نرسم هنا اون بوتر دو 25 فوا 40. هنا ما غاديش نبدل غادي نرسم 25 فوا 40. فوالا ici 25 فوا 40. دونك هنايا غادي نسيليكسيوني لي دو كوم سا بروبريتي caractéristique 25 fois 50 automatiquement elle sera changée. دونك هنا الا كليكيت على F5 شنو هو الزيرو اللي يعطيني هنا تما كبان فوالا. دونك هنا عندي لي بوطو ديزاكسي يسيفي جيست نكليكي على ليغور فوالا. دونك هاد لاكس عندي كاملو ايرور. دونك غنسيليكسيوني البوطو غنديزاكسي لوطر دونك F7 دونك بقى عندي حتى شي ايرور. ديك لا بوتر كتقدر تشدها كامله مره صغار. هادي نقدر الا عندي ميم سيكسيون نقدر نديرها كونسا. الا عندي ميم سيكسيون نديرها كونسا. يا كانت ميم سيكسيون هنا ما عندناش ميم سيكسيون. ولكن درنا القضيه كتعطينا ميم سيكسيون لي بوطو خصهم يتاكساو. لي بوطو يتاكساو بوغ هادو ماشي بوغ هذا بوغ لوتر سونس.
Les poutres. Ça va lui écrire le coucher encastré. Le coucher encastré, les poutres. Ah, d'abord, ça fait la édition. كلشي دابا غيجرب sélectionner quelques poutres وجرب. دابا هنا on fait attention هنايا بالنسبة اللي كتكون عندي poutre en console. Normalement, logiquement, خصني ندير modéliser le poutre console avec الرطومبي ديالها continue. Donc غادي نجي هنا غادي نخرج حتى الكونسول. Donc هذا يتموديليزا un élément continu comme ça. Mais vu que ملي كنكوبي لي tâches suivant كيعطيني هنا des erreurs. Donc هنا pour éviter les erreurs كنجي كنموديليزي chaque partie, voilà, chaque partie un élément à part, comme ça. Ou même si l'ensemble un élément à part, on a l'encastrement. Donc c'est comme il a une continuité. Donc هنا غادي ندير واحد l'option أخرى كونت هنا 25-40 أنا نرسم هذه من هنا. Voilà, donc هنا غنشوفوا l'option de décalage. Donc on sélectionne les deux, on clique ici translation. Soit je tape la distance اللي غادي décaler فيها البوتر ولا نسيليكسيوني نكليك عليها هو يحسبها اوتوماتيك. دونك يديباسي ليا من هنا حتى لهنا. ندير له هنايا الا درت له كوبي راه غيكوبيها، ما سيليكسيونيش كوبي راه غيديكاليها كوم سا. وهنا اوتوماتيكمون غيكون عندي ايرور هنايا. هذه خصها تكون اكسي مع البوتر. دونك غندير اف 7 فوالا. دونك عندي بوزيسيون دو 9 هنايا. دونك غنسيليكسيوني هذا غنوضو هنا. دونك عندي ايرور واحد كيلكو بار فوالا هنا. هذه position de poutre 26, poutre 29. Donc le nom des poutres. Voilà. Donc on dit 26, oui, encastrement. 26, 29, 26, 29. Donc voilà, donc les roches. Donc je peux pas aller là, pas aller vers ce mission. Aller les poutres, l'autre sens. Donc ici. Qu'est-ce que on castré ça? Donc on a dit 16 Ajouter. كل وحده بوحدها فاش لي بوتر لا سيليكسيوني كلشي باش بيصير ديكالاج ديكالاج لا لا لونكاسترون لا نقدر نسيليكسيوني كلشي دابا نحطو اون كاستر كلشي لا انت دير بوتر دونك دابا الا جيت كنفيريفي في لي سيكسيون اللي دخلت هنا عندي في بلون دو كوفراج 25-30 هنا دخلت 25-40 دونك هذه جو دوا لي موديفي دونك بروبريتي
25, 30.